لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا اخواني الكرام، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا، بغيت نتقاسم معكم الصباحية ديالي مع الطيور. غادي اول حاجة غادي نطلو على الفريخات النتاوي اللي هما دايرين عندهم فريخات، فغادي نعطيوهم الفاطي ديالهم باش ياكلوا فريخاتهم. فاطي ديجا انا كنخوي داكشي اللي بقى ديال الفاطي ديال البارح، وكنعاود نعمر لهم فاطي جديده. الفاطي ديال اليوم فيها مجموعه ديال فيها البيض وفيها الفيردومون اللي هي كنا كنعرفوها الأهمية ديالها والمحتويات اللي كتوفر عليها. فكنعطي مقدار اللي هو كيكفي العدد ديال الفراخ اللي كيتواجد في العش. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير الاخوان، ويكون عندكم ان شاء الله موسم ناجح باذن الله هذه السنه، ورمضان مبارك. الله يدخل علينا وعليكم بالصحه والسلامه. وراحة البال يا ربي. ديما ردوا الباب الصباح، ضروري تكون عندنا واحد المراقبه ديال العشوش ديال الاعشاش. علاش؟ لان في بعض الاحيان كيكون دابا شي فرخ باقي صغير، باقي كاع الله بدا كينوض به وكيطيح من العش، كيطيح لتحت. ملي كيطيح لتحت الا ما رديتيش ليه البال غادي تجي العشيه غادي تلقاه تكلاصه ومات. فضروري في الصباح دائما تجي تطلع على العشاش كاملين لتحت، كيبوتي تطلع عليه واش ما فيه شي حاجه، ما طيحه فيه شي حاجه، لا بالنسبه للفراخ ولا كذلك بالنسبه للبيض. فانا باقي ما تفضلتش على الثمانية اللي باقي غادي يبيضوا، فكنخليهم الوقت ديالهم حتى كامل يسالي هكا ديال الثومي ديال البيض. ودابا كندور على كنعطي الفاطي اللي فمال اللي عندهم الفراخ، وكنعطيهم عاوتاني الماء، كنبدل لهم الماء بالنسبه للفراخ. كذلك بالنسبه للإناث اللي عندهم الفراخ كنعطيهم فراخ صغار، كنعطيهم ستارتر ميكس الصباح. ستارتر ميكس راه غادي نتكلموا عليه ان شاء الله الاخوان، راه مهم بزاف في النقطه السوداء. وهذا الجو هذا اليامات هذا راه شويه قاصح، بالنهار كيكون سخون، وبالليل برد. يعني الانسان يرد البال مزيان، هذا الجو هذا شويه قاصح للفريخات. يدير التهويه في القاعه ديال الفاج ديالو، دير التهويه باش ما تكونش ليميتي، وتسهل على الفراخ باش يخرجوا من البيضه.
الاخوان كما كتشوفوا فانا انتهيت من التوزيع ديال الباكي هذا الصباح هذا. غادي نعطيهم دابا، غنعطيهم الماء مع ستارتر ميكس، ومن بعد ملي غادي نسالي غادي ندوز ديك الساعه غادي نشوف نتاوي اليوم في حاله وضع البيض انني ننزع عليهم البيض ديالهم ونرد لهم البيض في البلاستيك. وكذلك بالنسبه للاناث اللي خاصنا نرجع لهم البيض ديالهم اليوم غادي نرجع لهم البيض.